طيب حضرتك شايف ازاي نبطل نخاف او نقلل من خوفنا من المرض؟ ازاي؟ واحد، انك تعرف المعلومات الصحيحة عن المرض، لان معلومات كتيرة جدا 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 عن اي مرض غلط على الانترنت. تمام. فاسألوا اهل الذكر ان كنتم لا لا تعلم. تعلمون. فندور على اللي بيتكلم ده دكتور، ده تخصصه ولا لا. الحاجة التانية انه متبع القواعد العالمية ولا لا. تلاتة، في مصادر او قنوات دعم للمرضى نتبعها، مش قنوات على الواتساب او ولا على جروبات. التليجرام اللي هي الجروبات اللي للأسف معلومات كتير منها من غير ما حد يزعل مني غلط، وبتتقلب إلى مجموعات لطيم مع الوقت. نمرة اتنين، وده مهم جدا، ان احنا نعرف ان ربنا سبحانه وتعالى لا يكلف الله نفسا الا وسعها. اللي جالك قد وسعك. تلاتة، وده مهم جدا، نعرف ان حاليا معظم الامراض الروماتيزمية لها علاجات فعالة جدا بشروط. اولها العلاج المبكر والتشخيص المبكر، الانتظام في العلاج، تغيير نمط الحياة، والاهم من ده كله قبل كل وبعد كل ده الأخذ بأسباب الشفاء الأخرى، زي الصدقات، زي الدعاء، زي الصلاة على النبي، زي الاستغفار، مع إن إحنا نبقى عارفين إن حسن الظن بالله هو مفتاح الشفاء.